السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم اخوات في القناه، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. شكرا بزاف على الدعم والتشجيع ديالكم، شكرا على التعاليق اللي كتخليو لي اسفل الفيديو، شكرا على j'aime وعلى المشتركين الجدد، مرحبا والف مرحبا. اليوم جيت نشارك معكم اشنو شريت فلوس التحدي، شنو شريت فلوس الحصاله اللي فتحت معكم. نخلي لكم الصورة هنايا ديال الحصاله اللي كنت فتحت معكم، الفيديو اللي عجبكم بزاف، اللي حفزكم بزاف، وان شاء الله هذا هو الهدف من الفيديوهات والهدف من القناة، انها تكون المعلومة متبادله، يكونوا فيديوهات تحفيزيين، الحاجة اللي تنفعكم باذن الله. كيف ما قلت لكم الحصاله من اللي فتحتها حصلت على 4000 درهم، كان تحدي ديال 100 درهم. هذيك 4000 درهم شيطت منها 200 درهم. انا كنت ناوية، مشيت وكنت ناوية ناخذ زعما اللي لقيت بداك الثمن، كانت شي حاجة قليله اللي نزيدها عليه، يعني في حدود واحد 500 درهم كنت ممكن انني نزيدها، ولكن قلت انا بغيت شي حاجة قدها قد التحدي اللي درت. لقيت فيه 4000 درهم. كنت دايرة الاسبوع، بالنسبة للاخوات اللي ما شافوش الفيديو، فهذيك الحصاله كنت دايرة 100 درهم كل اسبوع لمدة تقريبا ديال 9 اشهر، من شهر 6 حتى الاخر ديال شهر 3، وانا كنجمع فيها. كنت دايرة تحدي ديال 100 درهم، كنحطها في داك الحصاله او في داك القط كل شهر، كل اسبوع كنت كنحط هكا، كنطويها وكنحط 100 درهم. ضروري نحيدها من المصروف، نحيدها من فلوس الصالون، نحيدها من فلوس الحمام، من الفلوس الكسوة، حطيت في رمضان، حطيت في العيد الاضحى، حطيت في جميع الوقت. يعني شنو ما بغى يكون التحدي ديالي 100 درهم هي 100 درهم، ضروري ما نحط هذيك 100 درهم. فبلا ما نطول عليكم، كيف ما قلت لكم 4000 درهم شاط لي منها 200 درهم، يعني خديت ب 3800 درهم. نشارك معكم اشنو خديت ونتمنى يعجبكم. اعطيني الراي ديالكم لتحت في التعاليق، واش كان اختيار موفق او لا، وإلا كنتو نتوما في بلاصتي شنو كان ممكن انكم تاخذوا ب 4000 درهم. واش اصلا تفكروا انكم تشريو ذهب او تفكروا تشريو حاجة اخرى او لا خاصكم حاجة اخرى؟ فهذا هو اللي خديت بثمن ديال 4000 درهم. خديت خاتم مخرم كنت شهوتي فيه، خاتم اللي زوين وصحيح كيف ما كتشوفوا، ها هو الطابع ديال الديوانه، الطابع ديال الذهب. نشوف يبان لكم هنايا، المهم وضحت الصورة، ها هو كيبان لكم، شفتوا ها هو الطابع هنايا ديال الذهب كيف ما كتشوفوا. خاتم مدوبل زويون 3800 درهم باش تقام عليا. نلبسو لكم في يدي باش تشوفوه كيفاش كيجي. ان شاء الله ناخذ ليه النباله ديالو، ندير شي تحدي، علاش لا. كيف ما خديت هذه، كيف ما خديت هذا ب 400 درهم، نجربو في هاد الصبع الاخر. كيف ما خديت هذا ب 4000 درهم، نديرو تحدي اخر وندوبلوه على جوج او على 3 المرات، وان شاء الله ناخذوا النباله ديالو او ال bracelet ديالو باذن الله. عجبني بزاف، كنت بغيت ناخذ سنيسله شوية، بقيت كنشوف هاد الخويتم عجبني، قلت نلبسو في العيد بحال هكا مع شي حاجة بلديه ولا هذا، قلت غادي يعجبني اكثر. حتى تخليو لي الراي ديالكم في التعليقات، واش عجبكم حتى نتوما، ولا كنتو في بلاصتي شنو كان ممكن انكم تشريو. ها هو الثمن، نوريكم ال reçu ديالو. ها هو الثمن ديالو 3800 درهم، وشاط ليا منها 200 درهم. واش كتسناي؟ نوضي حتى انتي ديري شي قط، ديري شي حصاله، جمعي في قريعه ديال الزاج، جمعي في قريعه ديال الخشب، شي قلة ديال الطين، اي حاجة. فرحي راسك، الا ما فرحتيش راسك ما كاينش اللي غيفكر فيك. وحتى الا فكر فيك شي حد، سواء والديك سواء وليداتك سواء راجلك، مرة، ولكن نتيا دائما فرحي راسك براسك. تحدي ديال 100 درهم في اسبوع، ها شنو ها النتيجة ديالو، ها شنو خديت به. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون نال اعجابكم، يكون حفز الاخوات اللي دايرة شي تحدي عندك تمشي تحلية حتى يسالي، وفرحي راسك وشاركي معايا حتى نتيا اشنو درتي به. كان الفيديو ديال اليوم هو هذا، بلا ما نزيد نطول عليكم اكثر. الى الملتقى باذن الله، فيديو اخر، فيديو تحفيزي ان شاء الله.